اللي كتعرض الطفل ديالها اللي كان قاصر. للاسف كاينه ام اخرى اللي كتعرض الطفل ديالها اللي كان قاصر واحد الوقت ومشى للسعوديه، واليوم كيتشبه ببنت، والام كدير فيديو هي وياه. هذه وحده جالسة قاده راسها هي والولد كله معاود كامل، ولد معاود كامل، عباد الله، مصوب les lèvres ديالو، مصوب شعرو، جالس كان المفاتين ديالو ومصوب، هذا حالته كاع خلقت الله بدلها، وامه فرحانة بيه وكتباها به. ماشي تقولي بنيته عندها اللي فرحانة بها، بنت 16 سنة 18 سنة وكتقد بنيتها، راه كتقد في واحد الولد اللي كت exposer ه، اللي expose لمن؟ الناس اللي هما خارج الوطن، خارج المغرب. كتستغل ولدها وكتشجع ولدها في ذاك البغاء. فحنا ما نسكتوش هذا الشيء يا استاذه، حنا ما نسكتوش، لان ذاك الولد منا وحتى ديك المراة منا، وإلا ما حبسناش هاد le virus غادي يزيد ينتشر وغادي يخرج لنا على وليدات كما انتشر. كان بدا في فاس ودابا ولنا في الشمال، المدن اللي كنا نفتخروا بها. استقبلوا مداعمين من العرب كيصيفطوا له فلوس، وفرحانه الام بولدها داك الانجاز اللي كيدير داك الولد اللي هو يلاه كمل 18 سنة على ما اظن او 19 سنه، وفرحانه لان كيصيفط لها الفلوس. شكون كيصيفط لها الفلوس؟ شكون كيصيفط الفلوس لولدك؟ انت مجلسه حداك ولدك والناس كيصيفطوا ليه الفلوس. ولدك ما قرا ما توظف، اش كيدير ولدك باش كيجيو الفلوس؟ ما غنسكتوش ليها. فهذا غير ملف من بعض الملفات اللي بما انك سولتينا عليه، حنا ما كنوقفوش وحتى شي قوة ما كتوقفنا وما كنتراجعوش. غير هو واحد القضية اللي نوضحوها للمتتبعين ديال لاله مولاتي والمغاربة كاملين: الا سكت انا وسكتي انت وسكت هذا، ما نبقاوش نفتخروا بالتمغربيز ديالنا.